السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا باحسن الاحوال. كنرحب بكم في القناة لو باني دو سيما. اليوم ان شاء الله راح نبارطاجي معكم بون بلون هايل في لو كلير. صراحة ماشي انا اللي مشيت، راجلي هو اللي مشى لو كلير وانا كنت درت له لا ليست باش يشري لي. دونك شاري واش كتب، يعني واش كتب. وهذا كما راكم تشوفوا، كما راكم تشوفوا هاد المشتريات كامل يعني في الاخير كيستقاموا لي كامل باطل. بيان سور يا البنات كي نقول كلمه باطل ماشي معناتها كل ماغازان كيعطيه لكم باطل، ولكن كنشرو ونديروا لي رومبورسمون في لي زابليكاسيون. كاين بزاف لي زابليكاسيون هذوما وشنوهم بالنسبه للناس الجديده اللي معانا، يعني اللي تشوف لا بروميير فوا تشوف لا فيديو كتقول لنا بزاف لي كومونتير كيقولوا ما فهمنا والو. بيان سور لي زابليكاسيون كنتيليشارجيوهم ومن بعد نديرو فيهم لي رومبورسمون. فوالا لي زابليكاسيون نديرو فيهم لي رومبورسمون. وثاني كاين وين نمدو دي بون ريدكسيون. هذوك لي بون ريدكسيون لازم نمبريميوهم في لي سيت. كي راح نقول لكم هنا واش امبريميت، يعني كاين سيغتان برودوي عقبت كاين زوج برودوي عقبت عليهم لي بون ريدكسيون ولي زوتر ما عقبتش عليهم لي بون ريدكسيون. بالنسبه للناس كيقولوا لي ما عندناش امبريمونط، المهم في هاد لا فيديو كاين دو برودوي ما عقبتش كامل عليهم لي بون ريدكسيون ودرت غير لي رومبورسمون وبقى يعني استقاموا لي باطل. وسيغتان يعني كانوا لازم يعني كاين لي بون ريدكسيون، يعني كاين لا بوسيبيليتي باش تعقبوا لي بون ريدكسيون تابريميوهم. راح نقول لكم او فيغ ا ميزور كنوري لكم لو برودوي الموقع اللي امبريميتهم. بك هذا توضيح صغير بالنسبه للناس الجديده معنا كي تشوف لا فيديو هكذا وما تكون تدي فكره. راح نخلي لكم يعني لا فيديو وين شرحت فيها كيفاش نديروا لي رومبورسمون، ومن بعد كان نوري لكم ثاني لي زابليكاسيون. راح نخلي لكم لي كود باريناج. راح نبداو بلي اورال بي كما راكم تشوفيها، كما راكم تشوفوها الدونتيفريس اورال بي. هنا شريت زوج امبريميت زوج لي بون ريدكسيون في لو سيت envie de plus. دونك لي بون ريدكسيون هذوما كتدخلوا هذا الموقع كتلقاو دي بون ريدكسيون تاع 2 يورو. انايا راح نوري لكم وشنو امبريميت انا لو بون ريدكسيون في دو سيت ديفيرون. يعني عندي باردون دو كونت ديفيرون، عندي زوج لي كونت امبريميت لي بون ريدكسيون. وهنا احتفظت بواحد باش نوريه لكم. هذا هو لو بون ريدكسيون تاع اورال بي. هاوليك لو بون ريدكسيون تاع اورال بي. يعني كي نمشي لو ماغازان كيقول لك هاد الاورال بي الثمن تاعو هو 4 اورو و50. في زوج هذوما يعني في زوج هذوما الثمن تاعهم 9 اورو. يعني كي نمد لو بون ريدكسيون هذايا كيما راكم تشوفوا تاع 2 اورو 2 اورو يعني راح ينقصوا لي من دراهم. يعني اوليو كان نخلصهم 9 اورو راح نخلصهم غير ب5 اورو. بالنسبه لهذا بالنسبه لو بون ريدكسيون لي امبريميتو هنا امبريميتو من لو سيت اون في دو بلس. واللي ما تعرفش شنو هذا هو السيت، اذا حبيت نخلي لكم لو لين بعد انفو خلوها لي في التعليقات. المهم كي مد لي بون ريدكسيون في لو سيت في لو ماغازان. وهنايا درت لو رومبورسمون في لابليكاسيون تاع شوبميوم، لانه سو مومون لابليكاسيون تاع شوبميوم كيرومبورسيو 30% كي نشرو زوج تاع لي اورال بي. دونك شوبميوم راح ترومبورسي لي 2 اورو و70. يعني راح تنحي لي 30% من 9 اورو. يعني شوف اليوم راح ترومبورسي لي 2 اورو و70. وهنا ثاني حندير لو رومبورسمون تاع 80 سنتيم في لابليكاسيون ايغرال ماركت. جاب لي ربي في لابليكاسيون ايغرال ماركت راهي ابليكاسيون جديده. جاب لي ربي كنديروا لو رومبورسمون بليزيور فوا، لانه انا في لا ديرنيير فيديو درت دي رومبورسمون من على دوف. واذا راكم شافين ما نحاوليش اون فات لوفر، يعني كخلوها لي نقدر ناكتيفيها لا بروشين فوا. دونك هذا الشيء مانيش متاكده منه، ولكن جي في تيستي. واذا قدرت نرومبورسي جوج مرات من لو سيت ايغرال ماركت يعني سا طومب بيان. يعني كيكون عندنا
كيما نقولوا كيكون عندنا الفرصه باش نديروا لي رومبورسمون، راح نقول لكم هذا اذا يعني اذا مشات، يعني كنقول لكم في la prochaine فيديو كي نحو لو رومبورسمون تاع ايغال ماركه 80 سنتيم 80 سنتيم، يعني هذوما كيبقاو لي غير ب 70 سنتيم. مالوغوزمون ما كاش في كوبو نتورك وكوتي نحاو كامل لي رومبورسمون. دونك جيسبر كيكون واضح. بالنسبه اللي ما عندوش لابليكاسيون تاع شوبيوم راح نخلي لكم لو لين وين شرحت لابليكاسيون شوبيوم بديتاي، وراح نخلي لكم لو كود باريناج هكذا نتوما باش يكونوا انا كيكون عندي 3 اورو وانتوما كيكونوا عندكم دي جاب ربي دي كيندر ولا دي كورني تاع ميلكا غراتوي. المهم يعني كتشرو لي ميلكا كديروا عليهم لي رومبورسمون. هذا بالنسبه لي كان لي اورال بي. راح ننتقل بالنسبه لا سوبلين. دونك كما راكم تشوفوا هنايا راني درت لو ستوك تاع لا سوبلين. هايليك لا سوبلين كامل اللي شريت 6. مش عارفه اذا كاين كتبان لكم هاد لا سوبلين، كنديرها هكذا باش تبان لكم كاملين. المهم كما راكم تشوفوا انا شريت دونك كما راكم تشوفوا انا شريت 6، يعني زوج من شاك بارفان. راهي اون بروموسيون في لوكلير، يعني تشرو واحد وواحد باطل. دونك نورمالمون الثمن تاعهم هذوما في زوج الثمن تاعهم هو 9.90€. بما انه راهي بروموسيون في لوكلير كتخلصوا غير 4.95€، وشوبيوم راهي ترومبورسي 40% كي نشرو زوج. يعني تحسب لنا لو بري تاع 9.90€، يعني ما تحسبش لو بري تاع لا برومو. معناتها شوبيوم راح ترومبورسي لي 3.96€، يعني حيبقاو لي ب 99 سنتيم للزوج. دونك فوالا هنا شريت زوج. دونك يعني هذوما الستة تاع لي تاع لا سوبلين، يعني حتتقام لي ب 3€. وانا صراحه كتعجبني بزاف هاد لا سوبلين، ديجا استعملتها افون، يعني كنت شريت منها كتعجبني بزاف. وكيما طاحت لوكازيون يعني شوبيوم كترومبورسي زيت عاود شريت منها. وشنو لازم هنا ما عقبش بون ريدكسيون، لازم بكي البنات اذا حبيتو تشروهم لوكلير راهو اون برومو. كنت درت ديجا اون فيديو على اوشون، ولكن جاب ربي لا برومو تاع اوشون تخلصت. سمحوا لي بق راني نهضر غير بالسيف. يفو فيغ اتونسيون لانه في شوبيوم جاب ربي مازال لها غير 5 ايام وتخلص هاد لوفر. وثاني كي تروحوا تشرو لازم تتاكدوا مليح من لو كود باغ كيمشي لكم في شوبيوم، يعني سيغتان دي فوا كتلقاو دي كتلقاو دي برودوي والكود باغ ما يمشيش، لازم كتفيريفيو في لو ماغازان que le produit et marche. Donc هاد لو برودوي تاع سوبلين ما عقبت حتى بون ريدكسيون. بالنسبه للناس اللي ما تقدرش تمبريمي لي بون ريدكسيون تقدر تشري ودير الرومبورسمون ديريكتوم في لابليكاسيون تاع شوبيوم، وراح تستقام لها هذوما. واذا شريتو كيما انا يعني 6 حيستقام لكم ب 3€. واذا كنتو غير يعني غير مبتدئين يعني في لي زوبتيميزاسيون كتقدروا غير تشرو زوج وتسيو، يعني كتديروا لي رومبورسمون تاعكم. دونك راح ننتقل لأريال. هذا أريال. دونك كيما راكم تشوفوا هذا الأريال انا شريت أريال صغير، يعني فيهم كامل اللي فيه غير 20 لافاج. دونك الثمن تاعو هو 4.50€، يعني هذا 4.50€ وهذا 4.50€. وشنو انا هنا درت دو تيكيت كاس ديفيرونت باش كنقدر ندير لو رومبورسمون. لو رومبورسمون اللي كاين هنا انا ما عقبت حتى بون دو ريدكسيون على هاد لي برودوي، لانه صراحه ما لقيتش لي بون ريدكسيون. ولكن كاين لي بون ريدكسيون كيما نقولوا خير ربي. لي رومبورسمون على هاد لي برودوي كان 1.50€، 1.50€ مع 75 سنتيم تاع البونوس في لابليكاسيون كوبو نتورك، و 1.50€ في لابليكاسيون كوتي، 1.50€ و75 سنتيم في لابليكاسيون كوبو إغرال.
دونك او فينال يعني هذا البيدون يعني كي نحسبوا بك 1.50 تاع كوتي و 1.50 تاع كوبون نتورك 1.50 تاع إيغرال ونزيدو نحسبوا لو بونوس يعني حيستقام لنا يعني كامل هذوما لو رومبورسمون 6 الوغ كأنا شريتو 4.50 يعني في هذا البيدون عندي الربح تاع 1.50 وهنا ثاني 1.50 لانه انا عندي زوج لي كونت ديفيرون. دونك هنايا عندي ربح تاع 3 يبقى هذاك 3 تاع ريال خلص لي كيما راكم تشوفوا لا سوبلين ديغيير. بالنسبه للشوبين ميم كتقدروا تكونوا عندكم زوج لي كونت باغ اكزومبل واحد ليكم وواحد الزوج تاعكم بيان سور افيك دو كونت بانكير ديفيرون ولا كوبو نتورك كوتي وايغرال ماركت سي باغاي كيكون عندكم زوج لي تيكيت كاس سمحوا لي بك يا البنات بالك لا فوا تاعي راهي شويه عيانه. وهنايا هذا يا البنات always هذا سي فريمون كيما نقولوا هذا اللي جاب لي فريمون كيما نقولوا لو بينيفيس ولا الربح في لي زاشا هذوما تاوعي. المهم هذا الثمن تاعو كان 8.50 بيان سور الثمن هذا كيختلف من لو كلير الاخر من كارفور من يعني كيختلف من ماغازان الاخرى. هنا كان الثمن تاعو هو 8.50 وهنايا انا نديت ان بون دو ريدكسيون دونك راح نوريكم لو بون دو ريدكسيون اللي نديتو. دونك هاوليك لو بون دو ريدكسيون اللي مديتو هنا 3 على اولويز. دونك كيما راكم تشوفوا هذا هو لو بون دو ريدكسيون اللي مديتو. هذا لو بون دو ريدكسيون تلقاوه في لو سيت اون في دو بلس هو لو ميم سيت اللي امبريميت منه هذا لو بون دو ريدكسيون. هنا قدروا ديروا لو رومبورسمون تاع 3.50 مع ان بونوس تاع 1 في كوبو نتورك وديروا لو رومبورسمون تاع 3 في لابليكاسيون كوتي وثاني 3 بلس ان بونوس تاع 1.50 في إيغرال ماركت. يعني هذايا حيستقام لي فريمون غراتوي وعندي فيه الربح تاع 5 دونك كيما راكم تشوفوا يا البنات يعني هذوما ميزاشا تاوعي كامل جاوني باطل وفيهم الربح تاع 5 قلت لكم هذا البينيفيس يعني الربح اللي كان تاع اريال كان خرص لي لا سوبلين وهذا يا الربح تاعو يعني كيبقى 5 يعني زياده عندي. وهذا كيما كان 70 سنتيم يعني كنقولوا هاد لي كورس كامل كاستقاموا لي باطل وعندي فيهم الربح تاع 5 ولا 4.30 اكزاكتومون و 4.30 هكذا كنقولوا 4.30. دونك فوالا ان شاء الله كتكونوا ديتوا فكره يعني كيفاش تقدروا تقتصدوا لانه عارفين المعيشه راهي يعني كصعيبه وكل واحد يعني والمصروف تاعو وجيبو الواحد كيلقى طريقه باش يقتصد بها وعليه لا. المهم انا درت معاكم هلا فيديو كان ان شاء الله كندير لكم دي بروشان في لي بروشان فيديو كنوري لكم دي زوتر بون بلان. المهم راجلي ما حبيتش نكثر عليه شري وذا شري ذا المهم كيروح للماغازان كيتقلق وثاني كنت حابه نبروفيتي من لا سوبلين لانه قريب تتخلص في شوبيميوم دونك عقب فيت في لو كلير. لا فيديو تاع اليوم ثاني كنت حابه نوري لكم هذا ثاني كان لا ليسيف تاع داش ولكن لا ليسيف داش راهي اون برومو في لو كلير جبنا ربي كيحطوا 70% في لاكارت نورمالمون الثمن تاعها 14 كيحطوا 70% في لاكارت يعني كيحطوا 10 تقدروا تمبريمي اون بون ريدكسيون تاع 1.50 في لو سيت ثاني اون في دو بلس يعني كتسقام لكم لا ليسيف ب 3 من 3 وشي حاجه. المهم انا ما شراهاش ثاني كان ما داش لو بون ريدكسيون وانا جينيرالمون لا ليسيف تاعي كنشريها فريمون غراتوي يعني ماشي ب 3 ولا ب 2 كنشريها يعني كي تكون غراتوي كنشريها غراتوي هكذا كندير لي ستوك تاعي تاع لا ليسيف وتاع لا سوبلين يعني اي حاجه كنلقاها فيها لي برومو كنشريها. ويعني لي ثاني حبيت نقول هذوما لي زابليكاسيون هما اللي يسمحوا لينا باش كنقتصدوا يعني واش حطوا هما كنقدروا نشرو حنايا يعني ما نقدروش
كنبغيو شي حوايج، يعني كنبغيو شي حوايج كيما الحليب جامي لا قدرت نقتصد فيه لانه جامي لا حطوه في لي زابليكاسيون. المهم اللي حطوه حنا نشروه ونقتصدوا فيه. ما نكثرش عليكم، ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم نالت اعجابكم، واذا ما فهمتوش اي حاجه خلوها لي في التعليقات، راح نخلي لكم كامل لي كود باغيناج بالنسبه ايغال ماركت كوبون تواق وشوبينيوم. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في لا بروشين فيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.